السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان الأكارم، مرحبا بكم في la formation ديال Canico BT، donc ال logiciel اللي يمكننا باش نديرو les dimensionnements ديال les installations électriques. الاخوان، غير باش نفهموا البرنامج ديالنا مزيان وما ما نغطيو فيه حتى شي option وما نساو فيه حتى شي حاجه، انا ارتأيت على اساس غادي نتبعو يعني ال manuel d'utilisation ديال Canico اللي كيت installa معاه. ملي كت installer Canico، كيت installa معاه le manuel d'utilisation، هو هذا. donc manuel d'utilisation هو هذا، Canico كيت installa directement مع ال logiciel. donc الاخوان، هذا هو le manuel d'utilisation ديال Canico، راه عندكم يعني puisque installيتو 5.3 راه يت installa معاه. donc حنا نحاولوا نتبعوا ال sommaire ديال ال manuel. كيفاش الاخوان؟ بحال دابا عندنا هاد la partie مثلا، نبداو من الاول. طبعا عندنا هاد la partie contrat de licence، حنا اصلا غير شافرين ال logiciel، ما عندنا ما نديرو بهاد la partie. l'installation déjà installيناه. donc نبداو من هنا، voilà l'interface de Canico BT. donc الاخوان، نبداو بحال هكا، نبداو مثلا في هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنديرو فيه présentation de l'interface Canico BT plus مثلا les menus، et après ندوزو الفيديو الماجي مثلا نديرو ان شاء الله les boutons، les fonctions de recherche. من بعدو كل مره غادي نديرو جوج، مثلا من بعدو غادي نشوفو la partie création de sources، les types de sources d'alimentation، définition de source dans Canico BT. غادي نشوفو rubrique par rubrique، يعني نتبعو غادي étape par étape بحال هكا، ما غادي نزقلو حتى شي option، ما نزقلو حتى شي حاجه، يعني غادي نفهموه كامل كاع les options. من بعد نديرو l'unifilaire général، outil ديال unifilaire tableau، outil tableur، saisie et calcul détaillé d'un circuit، préférences، les options de calcul، la partie sélectivité، غادي نديرو فيها هادي un exemple réel ديال la sélectivité، la partie schématique، حتى les impressions، حتى l'export و l'import. يعني الاخوان، بحال هكا كيبان لي انا ما غادي نزقل حتى شي حاجه، sinon الا بقينا كنديروا فيديوهات في العشوائيه غادي نقدروا نساو شي حاجه. وانا بغيت هاد la formation تكون complète وشامله باش كلشي يفهم. غير الله يجازيكم بخير، عاونونا غير بال partage، الله يجازيكم بخير، حيت بحال هاد la formation صعيب تلقاها واخا تخلصها. كاين اللي كيديروا des formations ما يتعمقش معاك وما غاديش يوريك داكشي الشامل، زعما ما يوريكش داكشي كامل. لهذا الله يجازيكم بخير، la formation partagيوها، الله يكثر خيركم الا ما partagيو هذا الخير مع الناس ومع الاصدقاء ديالكم ومع اي واحد وفي كاع les groupes. على العموم، كيف قلنا، اليوم ان شاء الله غادي نبداو بهاد الفقره هذه، نساليو l'interface de Canico BT، ندوزو ل création source، ونتمو غاديين بحال هكا تنساليو ان شاء الله كلشي. على العموم، اليوم نبداو بال présentation de l'interface Canico BT plus les menus. voilà الاخوان، هذا هو l'interface ديال Canico BT. donc l'interface ديال Canico BT كيشبه كاع les interfaces ديال les logiciels تقريبا اللي كيخدموا في l'environnement ديال Windows. donc فيه هنايا la partie menu، la partie menu فيه تسعود ديال les menus، Canico BT فيه تسعود ديال les menus. فيه هنا la partie bouton ديال les boutons directs باش ن déclenchيو une option. هاد les boutons اللي كاينين هنا في الاصل راهما كاينين في هاد la barre de menu. par exemple هنايا عندي création، هنايا source normale، création source normale، ولا هنا source secours. الا جيت لهنا la partie source راه غادي نلقاهم هنا source normale، هنا source secours. en fait كاع هاد les boutons اللي كاينين هنا راه كاينين في la partie menu. فهاد les boutons كاين عاوتاني عندنا la partie ديال هنا، عندنا les boutons ديال activons les trois outils de saisie ديال les circuits. donc ملي كتبغي تدير مثلا هنا les circuits ديالك، ملي كتبغي تبدا في les calculs، عندك ثلاثه ديال الحالات باش دير les circuits ديالك. soit كتخدم ب la partie tableur، يعني ت cliquer هنا على tableur وكتبرك تعمر في les circuits ديالك اللي باغي ت calculيهم sous format ديال طابلو، يعني كتخدم طابلو. كاين عندنا unifilaire tableau، يعني كتخدم بهاد l'interface، يعني كدير ال calcul ديالك ب unifilaire tableau. soit كتخدم بهاد unifilaire général، يعني cliquيتي هنا unifilaire général، كتخدم بهاد l'interface هذا. وهما راه بحال بحال، كيديروا نفس ال calcul، غير كل واحد وفين كيرتاح. donc غير كل واحد وفين كيعجبو يدير ال calcul ديالو صافي. المهم انا personnellement الاغلبيه ديال الناس كيخدموا هنا في unifilaire tableur، حيت هي مزيانه، ونعرفوا علاش وغادي نديرو des exemples ان شاء الله. هنا عندنا هاد la partie هادي كتسمى l'arbre de l'affaire. Donc هنا l'arbre de l'affaire qui contient les informations relatives l'affaire اللي انت خدام فيها. مثلا يلا كريت غير واحد transformateur، واحد source، كاين هنا غير TGBT. مثلا ملي غادي ندير les tableaux ديالي هنا لتحت و les circuits divisionnaires وغادي نكمل كاع داكشي، غيطلع ليا هنا. Voilà، يطلع لي انا في هاد l'arbre de l'affaire. وكاين عاوتاني ممكن نموديفي l'indice de révision، schéma déjà annexe، document annexe، impression، fiche de constructeur اللي شفناه في الحصة الاولى. المهم دابا خليونا غير في la présentation، ما نخرجش عليها. عندنا هذه l'écran central، يعني pour saisir les informations ديالك. هذه هي l'écran central بحال اللي كاينه في AutoCAD، كتكون فيها، كيكونوا فيه les commandes هنا و les commandes الفوق، les commandes على الجنب، وهنا كتكون عندك l'écran central باش دير les informations ديالك. عندنا هاد la barre هادي، هاد la barre هادي كيكونوا فيها résultat de calcul. هاد la barre كتكون هنايا la partie فين كيكون عندك résultat ديال ال calcul، كيقول لك واش ال circuit ديالك conforme ولا ماشي conforme. كيعطيك هنايا، المهم حنا غادي نشوفوها من بعد، كيعطيك هنايا les sections de câble ديالك، كيعطيك la chaîne de tension، كيعطيك les IK، يعني les courants de court-circuit. En fait هاد la barre هادي الاخوان غادي نديرو عليها une vidéo خاص بها باش تفهموها مزيان. Donc تكون فيها هنايا ال résultat de calcul، وهنا عندك la partie bibliothèque. هاد la barre اللي هنا عندك لتحت، في هاد la partie هنايا لتحت، كيتسمى le rapport de calcul. En fait هاد la partie هادي كت indiquer لك des informations اللي ممكن يعاونوك، des informations، des suggestions. مثلا تيقول لك مثلا انا درت واحد ال calcul ديالي وهو مثلا راه c'est mieux باش ناخذ un disjoncteur disjoncteur B وانا خديت C. مثلا انا درت ال calcul ديالي ب disjoncteur C. هنا لتحت يقدر ي afficher لك اودي راه مزيان تاخذ un disjoncteur courbe B من الاحسن. مثلا هنا كيكونوا عندك des rapports de calcul مزيانين. هنا في هاد la partie هادي، donc هاد le bouton كتمكن لك باش تكريي des circuits جديد. Donc circuit جديد هنا فين كتكري، مثلا انا بغيت نكري واحد circuit جديد، هنا كنكليكي على هذا، مثلا créer un tableau. Voilà، انا كريت واحد le circuit جديد هنا. Donc هاد le circuit لاحظتوا معايا، هذا اللي الفوق كحل وهذا احمر. في كانيكو الا كان عندك هنايا احمر يعني راه faux، يعني راه غلط. هنايا في هذه الحالة ماشي غلط، غير باقي ما درناش les informations. كتكليكي عليه normalement deux fois، كتطلع عندك هاد الخانة هادي وكتعمر les informations. هادشي كاع نشوفوه من بعد. المهم دابا نبقاو في la présentation. كيبقى عندنا هاد trois ديال les champs اللي عندك هنا. هاد trois ديال les champs، هاد les trois ديال les champs، ils contiennent les informations relatives le circuit اللي انت مسيليكسيونيه. شوفوا دابا انا سيليكسيونيت هاد le circuit هذا، يعني transformateur، هاد la liaison هادي، هاد le transformateur. المهم انا درت choix d'un transformateur ديال 500 kVA. سميتو la distance ما بين transformateur و TGBT par défaut كنت خديتو قبيلة هو 10 متر. وهنا كيكون عندك هادي كتكون عندك بحال نقولوا des informations supplémentaires اللي كنكتبهم، des informations. كنقدر نقول انا بلي هذا راه TGBT ديالي ولا شي حاجة نكتبها هنا، ولا المهم des informations اللي كتكمل بهم انت. الا حطيت ال curseur ديالي هنا، puisque باقي ما عمرت حتى شي حاجة على هاد الطابلو هذا، باقي ما حطيتش les informations ديالي، هما مازال خاوي هنا، يعني le métrage مازال خاويه، la consommation خاويه، و les informations حتى هما مازالين خاويين. Donc je pense بلي هذا هو une petite présentation على l'interface ديال كانيكو. من بعد سالينا هاد la présentation ديال l'interface، ندوزو la partie menu. Donc الاخوان les menus ديال la barre de menu ديال كانيكو هي هادي، فيها تسعود ديال les menus، وهاد تسعود ديال les menus دائما كيبقاو، يعني واخا انت دير ال calcul ديالك par un tableur، يعني دير tableur ولا دير l'outil unifilaire tableau ولا دير l'outil مثلا unifilaire général، toujours هاد la barre de menu كتبقى عندك باينه. Donc اول مني عندك هي fichier. Donc fichier فيها داكشي اللي عارفينه في كاع اللوجيسيالات تقريبا: nouveau، ouvrir، fermer، enregistrer، enregistrer sous، bla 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 bla، حتى توصل هنا information sur l'affaire. مثلا كتكليكي عليها information sur l'affaire، كتكون فيها هنا كتدخل السمية ديال l'affaire اللي خدام فيها انت، مثلا خدام في projet X ولا projet Y. هنا عندك les généralités، ال poste، numéro ديال l'affaire، l'indice، la date de création. هادشي راه ساهل، راه عارفينه في اي projet كيكون. هنا le client، كتعمر le client اللي عندك هنا. هنا عندك l'étude، شكون اللي دار l'étude، la société، le nom، responsable، سميتو، كنيتو. ما هنايا maître d'œuvre، l'organisme de contrôle، l'exploitation، les statistiques. هنا عندي la partie édition. راه édition راه عارفين اش كتكون فيها، copier، coller، supprimer، عادي. La partie recherche غادي نشوفوها، نديرو فيها un exemple غير حتى هي la partie recherche. هنا عندنا affichage. Donc الاخوان، هاد la partie affichage soit كت activer ولا كت cacher des angles من هادو اللي هضرنا عليهم قبيله. بحال قبيلة مثلا هاد l'arbre ديال l'affaire ما بغيتش نشوفها، انا بغيت ندركها، كنجي l'affichage، هي هادي graphe réseau، كن cliquer عليها، voilà، طارت مشات فحالها. بغيت ن afficher ها، كن cliquer عليها. مثلا هاد la partie résultats ولا bibliothèque، كنجي هنا affichage، bibliothèque، هاي ن cliquer على bibliothèque. لاحظوا معايا bibliothèque هنا غادي تمشي هاد ال bibliothèque هادي ما تبقاش. Donc affichage bibliothèque مشات. Affichage مثلا rapport de calcul اللي كاين لتحت، هادي rapport de calcul تمشي. بغيت ن afficher هم، غادي ن afficher هم عاديه، rapport de calcul، ها bibliothèque، حتى هاد résultats de calcul ما بغيتش نشوفها مثلا هنايا، غادي ندير résultats de calcul وغادي تمشي. Donc هادشي اللي كاين بالنسبة la partie affichage. Donc انا كان afficher ولا كان ما كان afficher ش داكشي اللي بغيت. كاين واحد القضية اخرى، الا كنت كندير le saisie ديالي في un tableau، يعني خدام هنا في طابلو، نقدر انا parfois ما بغيتش نستعمل هادو كاملين، مثلا repère، style، contenu، هنايا le nombre، la consommation، longueur، جاني هادشي كثير باش ن saisir ه كامل. كندخل هنا l'affichage، كندخل هنايا affichage masquer des colonnes، voilà، هنا كان داكشي اللي بغيت ن masquer كن masquer. مثلا اللي بغيت في هادو ما بغيتوش يبان، كن cocher هنا، ما يبقاش باباه يبان، voilà. Donc هادشي اللي كاين. La barre d'outils، وهنا عندي la barre d'état. هنا la partie source، قلنا la partie source، création d'une source normale ou bien source secourue، voilà، هما اللي ممكن accéder ليهم من هنا، ولا ممكن ن accéder عن طريق ال clavier F3 ولا F2، voilà، F2، F3. دابا ندوزو la partie distribution. Donc هنايا عندي la partie distribution. لاحظوا معايا هنايا information، elle est grisée، ما عنديش الحق ن cliquer عليها. علاش؟ خاصني حتى ن positionner ال curseur ديالي في شي tableau. Par exemple ن cliquer هنا، voilà، انا positionn يت هنا، دابا تبان ليا. Donc information، cliquer عليها، طلع لي les informations relatives لهاد le tableau اللي عندي هنا، voilà، le سميه ديالو هو TGBT، désignation مازال ما درنا له لا désignation لا والو. La protection ديالو، مثلا هاد l'inter اللي protégé هو NC 80 امبير، يعني NS 80 ampères ال calibre ديالو. La marque ديالو شنايدر، شنايدر 2009. Donc AIS ASI، alimentation sans interruption ديال les onduleurs. Donc هنا ما عندناش onduleur حيت alimenté depuis un transformateur. هنا عندك les courants de court-circuit، هنا les intensités disponibles، يعني les intensités ديالك cosinus phi. La partie schématique، les températures اللي انت خدام فيهم، هادو à définir حتى هما، et les spécifications ديال le CCTP ديالك. Donc هادشي كاع غادي نشوفوه ان شاء الله. دابا حنا كنديرو غير une représentation. هنا la partie circuit. Donc هنا كدير nouveau circuit ولا insérer ولا. هنا عندك la partie calcul rapide automatique، ت cliquer غير على F8 كيتعاود دار ال calcul ديالك كامل. هنا la partie outils. Donc هاد outils هادي مهمة بزاف، غادي نرجعوا ليها من بعد، يعني منين نبغوا نستعملوا اي barre من هادو، يعني اي option من هادو غادي نرجعوا عليها. عندك l'équilibrage global، يعني انت كت équilibrer كاع les phases اللي عندك في l'affaire. هنا عندك bilan de puissance، كدير un bilan de puissance، indice de révision، verrouillage، déverrouillage، les repérages، هنايا effacer repère ولا تزيد repère، fichier de construction اللي كنا شفناه في الحصة الاولى. هنا la base de données، les styles. هنا كاين Caneco Dessin، واحد le module كيتزاد. هنا عندك ال boîte de calcul اللي فيها la sélectivité، la partie sélectivité. غير اخوان، دابا انا كن présenter بحال دابا هاد la partie sélectivité غادي نديرو فيها فيديو خاص وغادي نشوفوا la sélectivité في Caneco. بحال مثلا شنو غنديرو حنا؟ غادي ن télécharger يو catalogue ديال Caneco، pardon، catalogue ديال Schneider Electric وديال Legrand، وغادي ناخذ جوج ديال les disjoncteurs من الكاتالوج، مثلا disjoncteur en amont و disjoncteur en aval، وغادي نشوفوا la sélectivité ما بيناتهم في الطابلو، وغادي ناخذ le même référence اللي كاين في داك الطابلو وغادي ندخلوه هنا. بحال دابا هنا ABB، انا ندخل شنايدر، غندخلو même référence مثلا ديال Schneider Electric ولا ديال Legrand، ديال داكشي اللي بغيتي، Merlin Gerin، ديال même référence، واحد من الفوق وواحد من التحت، وغادي تشوفوا la sélectivité. بحال مثلا في الطابلو كيقول لك راه la sélectivité totale، حنا غادي نتيقنوا واش هذيك la sélectivité اللي كاينه بصح في ال catalogue totale، واش كاينه في ال logiciel total. في الغالب غادي نلقاوها. المهم غادي نديرو فيها une vidéo باش نتيقنوا. من بعد شنو قلنا هنا؟ جينا قلنا هنا la partie ديال la sélectivité. هنايا les préférences، هنا les préférences كتقاد، هنايا كتزيد اللوغو ديالك، les repères automatiques، غادي نخدمو فيها حتى هي ان شاء الله حتى هادي. المهم شنو اللي بقى لينا؟ هي options de calcul، catégorie، هادوك غادي نشوفوهم بالوحدة بالوحده. هنا la partie fenêtre، هاد en fait هاد الطابلو هذا، هاد l'écran اللي عندك الوسط، تقدر تقسمها على جوج، ديرها en cascade ولا دير داكشي اللي بغيتي فيها. كيبقى عندك هاد الاخرى ديال علامات الاستفهام، هي ديال l'aide، à propos de Alpi، documentation، داكشي خاص بال logiciel. المهم الاخوان، هذه كانت une petite présentation على ال logiciel ديالنا. donc في الحصة اللي جاية ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا les fonctions de recherche et l'organisation de la liste des styles، غادي نشوفوا كيفاش نديروا la création ديال les styles. المهم نتمنى الحلقة ديال اليوم تكون نال الاعجاب ديالكم. الله يجازيكم بخير، تعاونوا معنا بال partage، ال partage، ال partage. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.